السلام عليكم جماعة، رانا رايحين نشرحوا لكم installation تاع un 9 dCi تاع ال tirage تاع التيربو. عندنا اول حاجة عندنا pompe à vide، صورها نشوف pompe à vide. هاوليك عندنا tuyauterie، هذا فيه tube هنا، واحدة تروح القرعة هذه وواحد يروح l'électrovanne. طلع l'électrovanne. Électrovanne هاي لك. Électrovanne كيفاش تعرف كيفاش تركب ال tuyauterie تاعك؟ عندك ال vacuum هاوليك، هذا تبعو تلقاه رايح لل tube هذه هاوليك هنا، وعندنا ال out يروح لل membrane تاع التيربو، تبع تلقاه رايح للتيربو هاوليك هنا، صور مليح هاوليك، هذا هو هذا وراح لل membrane تاع التيربو. زيد شوف عندنا من البوبينه هذه tuyau نتاعها يروح له البياسه هذه هاي ليك، هذه فيها trois voies، عندنا entrée sortie، وعندنا هنا فلتر تاع la purge تاع هاي ليك، هذا هو فلتر تشريها تلقى فيه فلتر هاوليك، هذا يروح منا l'admission هاوليك، هاي لا tuyauterie نتاعها امورها واضحة كيما هاك. Installation تاع un 9 dCi 120 chevaux. والسلام عليكم.